السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين الأوفياء، تحياتي لكم جميعا داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن. نتمنى تكونوا بخير وتكونوا على مية ويرام. تحياتي لكم جميعا الاخوان. كيف ما كنقول لكم نوضحوا لكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. نوضحوا لكم الاخوان بعض التفاصيل بصفة عامة على مربوحه وعلى محبوبه. تحية الاخوان، غتدخل معنا في هذا الفيديو. حاولوا الاخوان تتبعوا الفيديو شوية، بعض التفاصيل الاخوان اللي خاص يفهمها بنادم، بعض المشاكل اللي طرات وجرات. يعني كتوقع اي واحد، كتوقع عنده مشكل اي واحد. المحبوبة في بعض المشاكل مسكينه اللي طاحت فيها، وبعض بزاف ديال الحوايج اللي يعني طاحت فيهم هي والصديقه ديالها والناس اللي معاها. ولكن في غالب الامر تيقول لك اودي واش بعد ما شنا تقريبا الاب ديالها ولا سميتو في السبيطار وشنا حميد وكذا. المهم الاخوان داك المنظر ما نقدرش انا نتبع داك مين نشوف، الله جاني في شي شكل. ودابا هاد الشيء اش غنقول لكم، يعني بنادم راه تيكون ما به ما عليه تيصدق في مشكل بينا. وهاد الشيء في غالب الامر كاين بعض الاخوان دابا تيقول لك اودي راه حكا هي واحد راه عنده مشاكل، كيما يكون النوع ديالو ضروري كيكون عنده مشاكل. راه ماشي راه الا ما عندوش المشاكل في الخدمة كتكون عنده المشاكل في الدار، والحياة اللي كتكون بلا مشاكل راه ماشي حياة. باش نهضروا حنا في الواقع، يعني بعد ما كيوقعوا لك المشاكل كتزيد كتستافد من جهة اخرى. الدنيا مدرسه، واخا تكون كاع قاري. كاين بعض الاخوان تيقول لك اودي كذا، واخا تكون كاع قاري كاع مثلا، واخا عندك ال niveau في القراية ولا عندك فاش، راه ضروري ما تيوقع شي مشكل. المهم الاخوان هاد القضية هذه اللي باغي نتكلموا عليها وبالتفاصيل، يعني بصفة عامة وبعض الامور اللي بنادم غيفهمها. المحبوبة عانت في مشاكل كثيرة وكثيره، ما غادي يعرفها غير راه ما غادي يعرفها غير بينا هو بزاف ديال الامور يعني على المحبوبة. وعلى كنت déjà كنت درت لكم انا شي فيديوهات على المحبوبة شحال هذاك، تهضرت لكم على المحبوبة تقريبا شي قبل شي شهر قبل رمضان كنت تكلمت لكم على المحبوبة وكنت درت عليها شي فيديوهات وكذا. والمهم دابا في غالب الامر الاخوان سمعوا مزيان، نقول لكم واحد القضية، اللي مريض الله يشافيه. هادشي اللي نقولوا حنا، هي واحد مثلا كيتسلط عليه، مثلا كيتسلط عليه شي مرض ولا شي حاجة، الله يستر، راه يطلب الله باش خصو يتشافى. والمهم المشاكل يعني كاينه مشاكل اللي كتجي بحدها، وكاين شي مشاكل كنديروها حنا. يعني بلاتي هاد المشاكل اللي كتجي بحدها هذيك ما عندنا ما نديرو لا الا غنتجاوزوها بالصبر. ولكن المشاكل اللي كنديرو حنا هذيك الاخوان حنا اللي كنسببوا باش كنطيحوا راسنا في مشكل ولا هذا. يلا الاخوان ما نطولش عليكم في هذا الفيديو، تحياتي للجميع، مع السلامة الجميع.